السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. هاد المره جيتكم فيديو جديد، فيديو على لا روتين ديال كل نهار. في الصباح فاش كنفيق، فاش كنفطر في الدار، هذا هو فطوري. اغلبيه كيعجبني الفطور يكون كومبلي فيه بزاف د الحوايج، كيعجبني نشبع الفطور. دونك انا وجدت اتاي، زيتون مشرمل، بيض، خديت 3 انواع ديال الخبز بالزيتون بعادي، فرماج احمر، و ان فوغي معمر. والوليدات غادي نصايب ليهم حليب. هادشي فاش كنفطر في الدار. فاش كنفطر في القرايه كندي معايا ترموس والماكله ديالي حتى الاستراحه د 10 عاد كنفطر. من بعد ما كنلبس الوليدات، انا الصباح ما كنديرش وقت بزاف، دغيا كنكون وجدت بالليل كلشي. دونك هادو لي برودوي اللي كنستعمل ماشي شي حاجه كثيره. دونك هذا ستان لي كوربوريل ديال ايفروشي، انا كنستعملو ليدي، البارفان ديالو سايدغات صراحه. كنستعمل هاد نيفيا كونستيك، كنستعمل هاد نيفيا سوفت كوم كريم هيدراتونت في هاد البرد سورتو، وكندير لو بوم ا ليفر ديال اورياج لحقاش هاد الوقيته البرد كيبقى يكون تقشر ديال لافغ. و بارفوا ماشي ديما كنستعمل هاد بيبي كريم ديال افون كالر ترند، ننصح بها البنات اللي عندهم بشره دهنيه بحالي، ننصح بها بزاف. وكنستعمل لا بودر ديال لي بيبي باش نفيكسيها الا درتها. دونك الا ما درتهاش ما كنستعملش لا بودر. لا بودر انا درتها هنايا في واحد لا بتيت بواط ديال ان اشانتيون ديال ارغونير، ساليتو وعمرتو، جاتني بلي براتيك لحقاش داك سميتو كيكون كبير ديال لي بيبي. دونك هادي سي بلو براتيك. دونك ما كنديرش بزاف ديال الحوايج، صافي نوجد وليدات ونمشيو ديريكسيون للمدرسه. وديريكسيون ليكول. دونك كنوصل الوليدات للمدرسه ديالهم هما الاولين، وبالجرا ديما معطله شويه كنمشي حتى انا للمدرسه ديالي اللي كنقرا فيها. دونك بالنسبه للبنات اللي متابعين معايا في لاشين عارفين انه اخر حاجه كنت كنديرها هي لونسينيومون، تدريس اللغه الفرنسيه. مي بدلت صافي، قطعت الخدمه ورجعت كنقرا. درت ان دومين اللي فريمون كيعجبني من شحال هادي، وما كاين ما احسن انك تخدم في شي دومين اللي كيعجبك لحقاش غتعطي فيه اكثر. الدومين اللي وليت كنقرا فيه هو الدومين ديال ستيليزم اي موديليزم، الدومين اللي كيعجبني وفيه بزاف ديال لا كرياتيفيتي. انا نوريكم غير نبذه ديال داكشي اللي كنقرا في ليكول. دونك انا نوريكم شنو اون جينيرال كنديرو. بارفوا كيكون عندنا بيان سور الخياطه. باغ اكزومبل دابا في الصاله عندنا الباتروناج، كنديرو نصايبو الباترون، يعني كنفصلو. حنا بيان سور يلاه في البدايه يلاه كنتعلمو، كناخذوا لي بتي ديتاي و كنمشيو بتي با كومون دي با با. دونك انا نوريكم شنو اخر كنديرو في المدرسه. وهذا ان بتي اكزامبل ديال داكشي اللي كنديرو في التنبات. كاين فيه بزاف الاشكال، بزاف الانواع، بزاف ديال الكرياسيون، فيه بزاف ميتات. هذا غير اكزامبل شويه من داكشي اللي كنديرو فيه. وبيان سور ستيليزم او لا ديسا. دونك كنتعلموا كيفاش الفكره تكون عندنا في الراس ونرسموها، نحطوها اكزاكتومون كيف ما كنتخيلوها في لو بابي. هكا كيعطيك واحد الفكره اجماليه على داكشي اللي باغي تخيط ولا باغي تفصل ولا باغي تصايب. وهادو 3 اكزامبل ديال لي ماركه رسمتهم، كلاسيك رومانتيك وسبورتيف، مي حنا مازالين في البدايه. من بعد وصلت وقيته ديال الغدا، غادي نمشي للدار باش نتغدى. بارفوا كنرتاح، من الاغلبيه كنقرا داكشي اللي قريته الصباح، كنعاود نعاودو في الدار باش يسقي مزيان في دماغي، ونحاول ندير حتى شويه ميناج اللي عندي. المهم انا كنحاول نقضي داكشي اللي خصني. بالنسبه للغدا صبت دي بات بالمايس وطون كوم سالاد، وان ساندويتش ديال الكفته ديجا راه مصاوب من البارح، مي زدت عليه جوج الفريت اللي جيت طيبتهم دابا. دونك من بعد رجعت للمدرسه باش نكمل العشيه ديالي. ومن بعد صافي فاش كيتصل الوقت كندوز ناخذ الوليدات وكنمشي للدار. دونك انا وريتكم غير نبدا شويه ديال داكشي اللي كنقرا، من بعد ان شاء الله وندير لكم فيديو الا بغيتو على ديتاي ديال هذا لو دومين ديال ستيليزم اي موديليزم، شنو كنديروا فيه وشنو كنتعلموا، شنو لوبجيكتيف ديالنا منه. واول حاجه من بعد ما كنرجعوا للدار بيان سور كنبدل حوايجنا وكنحطوا كل حاجه بلاصتها. كنخدم الحوايج في لا ماشين.
بالنسبه للمسحوق هذا اللي كنستعمل، دونك كنرمي الحوايج في الماشين كنصبن بالعشيه 2-3 المرات داكشي اللي خص باش نصبن، وفي نفس الوقت كيكونوا نشفوا الحوايج اللي نشرت البارح. قررت دابا غادي نصايب مسكوته باش نديرو الكوتي، غادي نصايبها دغيا. دونك مسكوته عاديه ما فيهاش شي حاجه سبيسيال، بيض، حليب، زيت، سنيده، فاني، ودرت معاها الكاكاو. وفاش غادي تخلط وندير معاها الطحينيتو غادي نزيد عليها شويه ديال الطريفات ديال لي نوا، كتمشي لي سميتو ماشي جوز الهند، لي نوا، الكركاع، وي الكركاع كتسمحوا لي كتمشي لي السمي ديالو. غادي نوجدها الوقت اللي غادي نمشي نقضي حاجه اخرى. بعد ما درت المسكوته طيب هذيك الوقيته غادي عندي واحد الساعه ل 4 ساعه فيها ميناج، يعني ان بو دوردر، نحط هادي بلاصتها، ندير هادي نشطب شويه، كنقاد بارسي بالا. ودابا ساليت وغادي نطوي الحوايج ونتفرج شويه في التلفازه. طابت المسكوته ولكن لقيت الشكلاط ما بقاليش، وقررت غادي نصايب اون بتيت كريم ديالها بحال الشكلاط ونديرها على المسكوته من الفوق. دونك انا كندير عيني ميزاني، دونك خديت شويه الكاكاو، نيدو، سنيده والزبده وشويه الزيت، الى من الاحسن بلاش صافي كاينه الزبده، او شويه د الماء، ونخليو يطبخ مزيان حتى تولي سو فورم دون كريم، ونديرهم على المسكوته من الفوق. وعلى ما تصايب ليا داك لا كريم انا نصايب قهوه، دونك غنشد شويه ديال نسكافيه ونزيد عليها سنيده لو سكر، وغادي نزيد عليها شويه ديال الحليب. هانتوما كما كتشوفوا يلاه غير باش يتعسل، وغادي نطربو مزيان لمده تقريبا واحد 3 4 حتى 5 ديال الدقائق. وانا كنطرب تيولي هذا الخليط باج. ومن بعد ما خلطت مزيان حتى ضراتني يدي هكا هي كتولي شويه باج. دونك هكا كتعطي لها موس كتر، وحتى القهوه كتطلق حسن. بيان سور ما خصناش نكثروا من نسكافيه، مي نهار كندير نسكافيه هكا كنصايبها، غنزيد عليها حليب ونخلط مزيان حتى يذوب هذاك الخليط اللي درت، لحقاش كيكون لاصق في الكاس من تحت. بالنسبه للوليدات غندير لهم حليب بالشوكولاط. هكا كتجي مسكوته من بعد ما زدت على ديك لا كريم من الفوق، كتجي بحال الشوكولاط، بحال درتي الشوكولاط. دونك انا فاش ميكونش عندي كندير ليه هكايا وكيجيني حسن بارفوا. بالنسبه للقهوه مازال خاصني نخلط باسكو مازال هذاك الشيء كاين لتحت. كما قلت لكم الوليدات راح لهم حتى هما لي بار ديالهم ديال المسكوته مع الحليب، ونتفرجوا شويه في التلفازه اونكور. ومن بعد ما ارتحيت شويه دابا وقت العمل الجاد غادي نعجن. دونك غادي كيعجبني نخلط الكومبلي، كيعجبني خبز يكون فيه شويه كومبلي. غادي نستعمل الخميره البودر. وبالنسبه للتقراص كنصايب خليط ديال السميدات كاع اللي عندي في الدار، كنديرهم في واحد الطاسه خاصه وهي باش غادي نقرص. هذه العجينه من بعد ما عجنت وقرصتها غادي نخليها تخمر على خاطرها، وغادي نطيبها بالمقله الثقيله. نصايب الخبز المقله ونمشي نقضي نيت حاجه اخرى. من بعد غادي نصايب دابا الغدا ديال الغدا. دونك قررت غادي ندير طورتيه. دونك صايبت الكفته، درت ليها التبزيره ديالها مع المدنوس، ودرتها كرات صغار وغنديرها في القدره ديال الطين، وغبلا ما غادي نقص عليها وهي براسها تتعرق وغطيب. وغادي نقلي بطاطا مربعات صغيره، غادي نزيد البطاطا يمكن الضعف ديال هادشي اللي عندي هنايا، وهذه غنخليها طيب على نار مهيله على خاطرها. من بعد ما قليت الفخيت البطاطا مربعات والكفته طابت على خاطرها، غادي نزيد التبزيره كلها بما فيها الكمون. غادي نزيد الفرماج اللي عندكم، انا عندي طرونش قطعته طريفات وربيع والزيت، وغادي نجمعهم بالبيض. انا هنايا استعملت 8 ديال البيضات اللي جمعوا لي هادشي، وغادي نمشي نقليهم او ميم طون غادي نطيب الخبز. هذا الخبز من بعد ما طيبته الخبز ديال المقله في البرد كيعجبني هكا حسن، ومن طون انا كنطيب دابا الطورتيه. ومن بعد ما ساليت الطورتيه هذه درتها على شكل قليب غادي ياكلوها الوليدات دابا، وما باقي صايبت دويرات غادي نصايبو ونقسمو على حسب الغدا ديالي ديال الوليدات غدا ان شاء الله. لا سوربريز، لما علي ما كيساليوش
كنحاولوا ميم طون نغسل وانا كنقضي مي ولا بد يشيطوا ليا الماعن. البوطه اللي ولات حالتها كلشي خاصو يتغسل، الحيط اوسي خاصو يمسحوا كيكون رشات الماء. هاد لا بتيت بوبيل حتى هي خصني نخويها ونغسلها. المهم خاصني ندوز لكلشي ونحاول نساليه بيان سور ونطرف على كلشي، ندوز الخل مخفف في الاخر. ابخي غادي الوقيته ديال لا دوش الوليدات. دابا في البرد كل مره كيدوش واحد، دابا الوقيته ديال بنتي، ومن بعد ما غنسالي نحاول نراجع معاهم شويه القرايه ديالهم. واخيرا الناس الوليدات غادي نتعشى. انا اختاريت حاجه خفيفه، دونك خديت جوج بنانات مقطعين، نص افوكا، ان ياغورت، وزدت عليه طريفات ديال الكركاع. انا صراحه كيعجبني نكثر في العشاء، دقت معاهم شويه طورطيه، مي بارفو كيعجبني نتعشى هكا خفيف. انا صايبت كويس ديال البابونج، كيعجبني بزاف في البرد. بقيتها ديال الصيف كيعجبوني لي كونفوزيون بزاف بحال ديال الاناناس ولا لي فروي روج، مي فهاد الوقيته كيعجبني هادو ديال الرقصوص ديال البابونج كيعجبوني وغادي نمشي نخدم. من بعد كنمشي انا لاتوليي ديالي، درت ان بتي كوان في الدار، درت فيها لاتوليي، درت فيها داكشي اللي نحتاج باش نخيط. دونك نوريكم غير دي بتي تروك تاع من بعد نعطيكم ديتاي. هذه ماشين ديال السورجي، بالنسبه للناس اللي كيخيطوا غيعرفوهم بيان سور. هذه ماشين ديال بيكوز ودايره كاع داكشي الاساسي اللي غنحتاج باش نخيط اي حاجه ونطبق هذاك الشيء اللي كنقرا. ومن غير داكشي كنقرا عندي بروغرام ديالي، بروجي ديالي اللي كنخدم عليه كل مره شنو كندير. باغ اكزومبل هذا صايبت كاب قصير من القدام وطويل من اللور، نحيد هذه باش يبان لكم. كاب بسانتور نوار وقصير من القدام وطويل من اللور، وغادي نصايب ليه دونتيل من القدام. هذا اغلبيه غادي يجي مع صايا فيزو تبلي لاصقين طوال اللي كيتيراو، تكون بالكحل تجي مع غزاله. ساليت انا شويه خدمتي. غادي نصايب هذاك الشيء اللي غيحتاجو الوليدات غدا، دونك لي كارطاب ديالهم، لي باني بالماكله اللي غيحتاجوها. كنصايب الحوايج ديالهم. دابا راه كنهضر معكم وباتري فابل الحوايج ديالهم لو بتي ديتاي كنحطو يعني بالطابليه بسميتو بالصباط بالتقاشر بلي زاكسيسوار الا كانت غدير دي زاكسيسوار دو شوفو. المهم ان هاد 10 دقائق اللي كندير في هاد الوقيته كتوفر عليا نص ساعه ديال الصباح. دونك غادي ندير ليها ريحه لحوايجها في الليل. هاد بادي فانتيزيز ديما كيعجبني نديرو، ريحته زوينه. دونك غادي نديرو لها بحوايجها باش في الصباح الحوايج اللي يكون فيهم ريحه زوينه ما تبقاش بزاف منها. بالنسبه لولدي نفس الشيء، كنحط له كلشي حوايجو، طابليه، تقاشر، صباط، كنحاول داكشي اللي يحتاج كامل باش الا خصتني شي حاجه في الصباح ما بقاش جالسه كندوخ. غادي ندير ليه الريحه، غادي نسرقوا لبابا هذا الريحه لو ديودورون باش نديروا ليه حتى هو شويه يكون عنده ريحه زوينه. وحتى حوايجي انا كنصايبهم كارطابل داكشي اللي خصني كامل. غادي نلبس عبايه كيمونو بلو مارين معاها فولار ما عرفتش لا كولور اكزاكتومون سي دو سومون، ومع دي زيسباروز كلير ماشي اسورتي مي المهم اني يعجبني يكون هذاكشي. كنحاول نقارن اللون، يعجبني يكون براتيك، هذا هو المهم. وحتى انا نمشي نعس باسكو غدا تابعني نهار طويل وطويل وطويل. وهكا كيدوز نهاري. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك كتشجيع ليا فقط. تهلاو فراسكم، تسناو الفيديو الجاي ديالي ان شاء الله. السلام عليكم.